السلام عليكم، يا هلا مرحبا متابعين. ابو نور، خل التفاح شنو فوائده وشنو اضراره؟ اضرار ماكو يا شباب. خل التفاح لما يشيل على النسبه المعينه ماكو اضرار، لا تخليه اكثر من 24 ساعه، ويفضل كل 12 ساعه تغيره. طيب ابو نور، لو الطيور تروشت بالخل التفاح هل هذا يضر؟ بالعكس، افضل له لو تروشت بالخل التفاح. خل التفاح مو بس تعقيم الى البكتيريا وتعقيم الى الفيروسات اللي في المعده، وهو اساسا ينظف التشحيم اللي في الطير يكون يشحم، فالخل التفاح يفك التشحيم اللي في الطير. ومنها لو تروج الطير اساسا يقتل البكتيريا اللي في جسم الطير، ينظف الريش، ينظف الحشرات واي حاجه موجوده في جسم الطير يطردها ويقتلها ويعطي لمعان للريش. فجدا مفيد خل التفاح سواء الى الجسم او الى المعده. فلطيوركم ان شاء الله العافيه وما في اي مضره لخل التفاح. ومو بس هذه المعلومات، معلومات كثيرة، بس أنا اختصرتها لكم في سناب بسيطة على أساس أن أنا بنزل فيه مقاطع في اليوتيوب والشغلات هذه، فاختصرتها يعني مقطع بسيط. فالموضوع يا شباب، خل التفاح بشكل غير طبيعي، ما في أي أضرار. طبعا حتى البني آدم يقدر يشربه، لا صار عندك جرثومة، لا صار عندك تسمم، لا صار عندك بكتيريا في المعدة أو أي حاجة يصير معاك، خل التفاح جدا مفيد أساسا. حتى المنقوع، إذا جيت تنقع المنقوع نقعه بخل تفاح، بعدين غسله عنه زي ما زين. المستنبت هم نفس الحكايه، اول شيء قبل لا تستنبته تغسله بالخل التفاح. فخل التفاح بشكل غير طبيعي، حتى اللي عنده زكام، عنده امراض، عنده اي حاجه، يعني ما اقدر صراحه اوصف فوائد خل التفاح من لا الى. انا بحثت عنه وقريت عنه، تعمقت فيه على اساس ان انا قبل لا استخدمه، فعرفت عنه فوائد كثيره كثيره بشكل غير طبيعي. فانصحكم بخل التفاح الطبيعي الاحمر، مش خل التفاح مال الطبخ، خل التفاح الطبيعي الاحمر. تحيه. ابو نور، كيف طريقة استخدام الخل التفاح، الجودة او الرمحين او اي خل تفاح يكون طبيعي وجودته عالية؟ هذا غرشة ماي 5 لتر. حلو، احنا شلنا منها تقريبا نص لتر، ما هو هم 5 لتر. عندك ابرة تشيل منها 5 ملي. حلو، تسحب من الخل التفاح الين 5 ملي وتحطه داخل الغرشة، وتخض الغرشة وتصب في المشربيات النظيفة اللي بعد ما غسلتهم، وتقدمه لطيورك 12 ساعة.